السلام عليكم، مرحبا بكم عند الكترو ماركت. الجديد كيف ما ديما، ولكن هذه المرة ماشي الجديد. هذا موديل اللي دار الضجة في المغرب كامل في المجال ديال الحواسيب. قالوا ما يمكنش، راه غير هاوته ودايزه، قالوا راه عنده شي حاجة غير قليله، ولكن درنا المجهود ديالنا كامل باش اننا نعاودو نجيبوها. مشات 200 حبه، وهاد المرة 200 حبه اخرى ان شاء الله. اللهم بارك، سلعه موجودة. هاد المرة مع la marque Dell، gamme professionnelle ماشي gamme amateur. يعني كنهضر على ال fibre ديال الكربون، شي حاجة صحيحه، شي حاجة solide ديال الخدمة ديال الكريد. الناس اللي عندها ابناء ديالها في الدراسة، التكوين، الدراسات العليا، الناس ديال ال lycée، الناس الموظفين، الاساتذة، هاد الفرصة راه ديالكم فما تفلتوهاش. الناس ديال ال e-commerce، الناس ديال ال design، الناس ديال ال programmation، هاد ال PC راه قاضي الغرض وفايت الهي. Dell Latitude، اللهم بارك. شوف الجمالية ديال ال PC كي داير. Dell Latitude 54 90، Dell Latitude 54 90، كيجي ب écran 14 pouces full HD. بالنسبة لل config او ال processeur فكيجي ب i5 8 83 ل 50 U، 1 7 في ال proc، كيوصل في التيربو حتى ل 3.6، كيجي ب 8 giga د la RAM DDR 4، كيجي 256 SSD. ولكن حتى الناس اللي بغاو بال 128 اولا الناس اللي بغاو ب 16 جيجا اولا الناس اللي بغاو ب 512 giga SSD فهو متوفر عندنا، كيتزاد la différence ديال le prix. بالنسبة للثمن، بال 256 SSD كيبقى ب 2599 درهم. بالنسبة ل 8 جيجا 128 كيبقى ب 2399 درهم. اللي بغى 16 giga de plus كتزاد 200 درهم، اللي بغى ال 512 كتزاد 300 درهم. كنهضر على ال 200، ال configuration standard، 8 جيجا 256. بالنسبة لل PC، اللهم بارك، الشكل ديالو انيق حديث. المنافذ اولا les ports كاملين متوفرين فيه: ال port ديال charge، ال port USB 3.1، HDMI، port réseau، port VGA، port 3.1، port jack. يعني شي حاجة اللي في المستوى. ما تقولش ليا يعني ما يخدمش لك les programmes اللي غادي تحتاج، بالعكس فهو قاضي غرض. i5 8، اكد، i5 8 14 pouces، ماشي 12 5، ماشي 13 3، و gamme professionnelle. كنهضروا على شي حاجة اللي solide. بالنسبة للثمن كما قلت لكم، 2399 بال 8 جيجا 128، 2599 بال 8 جيجا 256. اللي بغاة حتى ب 16 جيجا 512 3000 درهم، واللي بغاة حتى tactile فهو متوفر عندنا، كاينين عندنا حبات قلال. اللي بغاة حتى tactile حتى هو متوفر عندنا، بال 8 جيجا 256 كيبقى ب 2900 درهم. بالنسبة لينا حنا او المتجر ديالنا الكترو ماركت فهو متواجد في مدينة المحمديه، كنديروا livraison المغرب كامل. بالنسبة لكازا، محمديه، الرباط، النواحي ديالها، قنيطره، فحتى كيوصلك ال PC وعاد كتخلصنا، عندك 50 درهم frais de livraison على حساب المدينه. بالنسبة للمناطق الاخرين كتسبق لينا avance، عندك 50 درهم frais de livraison حتى كيوصلك ال PC وكتخلص الباقي. مرحبا بكم عندنا. وما نساوش الناس ديال التعليم، الناس ديال رجال التعليم، فحنا كندعموا نافذه، كنعطيو la facture و bon de livraison ملي كتاخذ من عندنا ال PC باش انك تتمكن باش تعوض من التعويض. مرحبا بكم عندنا، الله يعاون.